حامد حامد. حميد fils de bonne famille trop classe، قال لك ولا كزار بونطاج في هادو ال look. حميد صوالي هند قديم تاع زمانه. سكيلاتشي عندك سكيلاتشي زعما من نوع اللي يطير راه عند الغاشي. راك تعرف في الكود مليح، راني شريك معاه دوكا. صعب حميد، روح بالروح خويا. يدو ما يفوتكش خويا حميد. سموك انت تقعد هنا مع الكلب، انت تقعد معنا. OK فهمت، نقعد انا هنا كي الكلب وانت تقعد في الدفا. تبغي الشوفاج في 90 direct. انا نقول لك انا ما نهدرش الا راك باغي تسوق بلاصتك تما قول لي. changement style. ملي رحتي ياما فاتوا الايام حين كبار، رحتي هانيه ياما. عندي زهر مع البيتيتات. oui oui غادي نقدر نتمشى normal. من 90 ما طيحونيش، طيحتني هذه. حنا في ديسمبر 1990. اسكت عافاك راجل، روح لي وحدك. اسكت روح لي وحدك. هذوك القوالب بنايا انا لعبتهم في التسعينات، ما كانش كيلاتشي لا والو هنايا. انا psychologue راني نداوي فيه. psychologue في ال pont، psychologue تاع pont هي. oh là là manège، عزتوني manège. يوم الخميس حيتم الفرح. يوم نقطع روحي بالرقص. Changement de style. Respecte-moi سكيلاتشي. يا مال الشيطان غادي كينا. تعفط غادي كينا. Espèce de عمتي. La nostalgie والوقت.